السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة كيوان تيفي. الناس اللي اول مره كتشاهدنا الف مرحبا، والناس اللي ديما كتشاهدنا وكتخلي لي دي كومونتير اللي هي تري تري بوزيتيف كيفرحوني. ميرسي بوكو. اليوم غادي نخليكم مع الطريقه ديال هاد الحوته الزوينه، هذه الباجو رويال. ماما اللي غادي تعطيكم الوصفه والمقادير وهي اللي دارتها. حنا عاوناها واحد شي شويه. هاد العراضه دارت قبل الحجر بيومين الا كان عقل. غادي نرافقوها بدو جوج العواصر طبيعيين، حيتاش دابا خصنا نقويو المناعه ديالنا. وغادي نرافقوها اوسي بواحد لا سالاد دو فروي. دونك خليكم على فيديو، وما تنساوش جيم لايك واشتراك. ماما قولي لينا شنو درتي في هاد الشرموله؟ هذه لاله حوته سميتها باجو رويال. هي اصلا ديري ليها غير الكوان ديال الحوت بنينه اصلا كتجي بنينه. هاد لزتي ديال التحسينات راه غتكمل. هي هذه دابا ماشي بحال الحوتات اللي كنديروهم كلشي كندخلوه الخرطوم. هذه كنشرملها بلاصوص ديالها: تومه، الربيع، الحامض، سكنجبير، البزار، شويه د الفلفله حمراء. الفلفله حمراء هي التحميره. ايوا الزعتر كاين اللي كيبغيه كاين اللي ما كيبغيش، على حسب وقت مزيان لواحد الناس على حسب الذوق ديال البنادم. كاين اللي كيبغي الزعتر كاين اللي ما كيبغيش الزعتر. هزيها قطعيها دي مورسو، هادي شرحيها تتشرح وداك القوام هادي عندك ماما. بسم الله كتفلحيها ولي ديك لاصوص كتخلي عليها دهنيها كلها من الداخل ديالها مزيان باش تدخل لاصوص. كردوا بالصباعكم بعد ما ماضيين هذوك الجناب الماضيين. يا ربي يا ربي يا ربي. لاصوص الحامض راه تيزينها. لاصوص ضروري الحامض خاطر لاصوص هكا خصها تكون حامضه هي والو. ملحه. بسم الله. حيدي ارتاح. هيا هذه الحوته ديالنا. شوا دوك البلايص اللي مفلحين كندخلوا لهم لاصوص مزيان باش يجيكم الحوت لذيذ. ونوري لكم لاصوص الاخرى اللي غترافقها ياك ماما. هذاك اللي فيها الكالامار الاخرى اللي كطيب انا غادي نوريها لكم وتعطيكم ماما المقادير. اللي تديري لي طرونش ديال الفلفله زين. هذا باش هذه كتطلق شويه د لاصوص. لا كتطلق شويه د سورتو هاد الصفراء كتجي زوينه والحمراء كيجيو لذاذ. كيعجبوني انا على الفلفله الخضراء. هادشي غير والحامض هذا شي سامبل زعما. هادشي كي قلت لكم كوزينه بلا زواق. يعني الحاجه اللي تقدر ديرها ان شاء الله بالبنه. اي سمعتوا الناس اللي كيذوقوا ما كيتوا راه عارفين هادشي. نتوما راه تجربوها ان شاء الله وغادي تجيكم لذيذه. وهذا قليل اللي كيدير هاد لاصوص معزوله. الله يرحمها ديال عجوزتي الله يرحمها، هي اللي شتا كدير لاصوص معزوله وحيتها بوحدها. حتى انت ياك. المهم زعما هادي ماشي ديال الناس ولا اي واحد. شداك. واخا غنوريكم هذيك لاصوص اللي هي زوينه بزاف وهي اللي غناكل فيها انايا كماما. حيت انا ما كناكلش بزاف الحوت، مي غنشاركها معكم تشوفوا لاصوص وتقول لكم المقادير. ودابا كي كتشوفوا غادي ندخلوها للفران. ماما لتحت ولا الفوق؟ حيده محمد. كتدخلوها الفران. تيادر كيبنن اللي كنقولوا كاين الماكله خضراء. لا انا كتعجبني الحاجه تكون طايبه مزيان. هذه هي لاصوص اللي قالت لكم. كتشوفوا هنايا كاين الحامض، الحليه، مطيشه محكوكه. ايوا مطيشه الحور، الربيع. ايوا العطريه ديال الحوت. العطريه ديال الحوت اللي هي الكمون والملحه والتحميره والبزار. جو بونسي كماما
زائد اللي بغا شجر موسى ورقة سيدنا موسى. نتوما والذوق ديالكم. هاد لاصوص سمحوا لي ما صورتش من الاول باش تشوفوا زعما لي زيتاب، مي راه باينه لاصوص ديال المطيشه د الحك، ايوا الكالامار، قطع الطريفات صغار والكروفيت، ايوا والحامض وورقه سيدنا موسى. وهادو هما المكونات ديالها. والطياب خصها طيب مزيان، طيب وتعاود طيب مزيان باش تذوب ديك لاصوص. كاين اللي كيبغي حتى الفلفله حلوه ماشي اللي عزيزه عليه يديرها معاه، يديرها طريفات صغار تلاصق بنا زوينين. سورتو هذيك الحمراء ولا الصفراء؟ انا ديك الشوفه الخضراء لا التلفون. نعريها زيدي ديك الطابق، زيدي الماء. هادو هما لي بول اللي استعملنا اللي كيكونوا شويه وافيين باش كنديروا فيهم لاصوص اللي غادي ترافق مع الحوته. وهادو طبيصلات درنا فيهم الزيتون في الانواع على حسب اللي متوفر عندكم. هذه لا سالاد دو فروي اللي باقي غادي نوريكم الطريقه ديالها. درت فيها واحد المكون عجيب غريب ما مولفيش كيديروا الناس، حنا ديما كنديروا شي حاجه سبيسيال. ودابا غادي تبان لكم لاصوص فاش ولات عاقده فريمون كي كتبان. حتى في لو غو راه كتكون بنينه فاش كتعقد. دابا هاد لا سالاد ما وريتكمش المكونات، مي راه شي حاجه اللي هي بسيطه وباينه. كنديروا فيها غير لي بات، الفرماج، كنديروا فيها الطون، المايس الا كاين، زيتون على حسب اللي بغيتو، مايونيز. المايونيز راه ديجا فايت ليا حطيتها لكم في القناه، دونك ما عليكم غير ترجعوا تقلبوا في لو كونتوني ديال القناه، راه كاينه المايونيز خفيفه ولذيذه. انا ديال الزنقه ما كتعجبنيش، ديال ديك اللي كتشرى ما كنحملهاش. هذيك لا مايونيز اللي عندنا معتمده كنديروها في لي سالاد. كنعمروا لو بول كي شفتوا وتقلبوا الطبسيل. هادشي راه شي حاجه اللي هي بديهيه، مي بون اون سي جامي تكون هنايا شي وحده مبتدئه ما عرفاتش ولا المهم ما فيها بس. ايوا كدور واحد شويه لو بول باش تجي باش تهبط من الزلافه ما تبقاش لاصقه. غادي ناخدو شويه ديال الخاص. كل واحد في الديكور راه كيدير داكشي اللي بان ليه وداكشي اللي عاجبو. حنايا المهم زربنا عليها بحال هكا. كي غتشوفوا شويه ديال الخيار في الجناب، دي مورسو تاع مطيشه مقطعين نصف دائره، زويتنات كحلين في الفوق. وغادي نزيدها باقي شويه ديال لا مايونيز، حيت ديجا لي بات والمايس وهذا راه فيهم المايونيز، ولكن كتحطوها دي فوا كنحطو زليفه لداخل كل مره وهي. المهم هادي غادي تقولوا لي نتوما ديما زربانين، والله الا درناه بالزربه. راه فاطمه زهره اللي كانت معروضه عندنا تشهد. كنا خارجين دخلنا ودغيا زربنا على الحوته وعلى لا سالاد. المهم ودرنا البيض للتزيين عادي، قطعناه غير زعما دي مورسو عاديين. واخا كاينين زعما لي زاستوس وكاينين طرق كتير وجداد اللي نقدروا نديروا بهم لا سالاد، كي قلت لكم هذه ديال الزربه.
هادو هما لي بول ديالنا درنا فيهم لاصوص اللي طابت مزيان، وراه ما نخبيش عليكم، راه قسما بالله الا راه جات ديك لاصوص راه خطيرة جدًا، وأنا هي اللي كناكل صراحةً. الحوت تننقب فيه غير شوية. هاد الحوتة كان علينا نديرو ليها البابي ألومنيوم ما كانش عندنا، بون درناها ديريكتومون، ولكن شتو راه كتكون صعيبة فاش كتبغيو تهزوها من هذا من الطاوة فاش درتوها، من الأحسن ديروا بابي ألومنيوم. إيوا وخصكم تكونوا شحال من واحد باش تعاونوا عليها في الحقيقة. المهم اون فوا كتحطوا الحوتة ديالكم في الوسط تاع لاسيت الطبسيل ولا البلاطو ولا فين غادي ديروا نتوما هاد الحوتة هادي، ديك الساعات كتهزوا هاد الطبيصلات والزليفات كل واحد كيحطهم ويستفهم على ذوق ديالو. كتبقى تحيد وتحط تحيد وتحط حتى تشوف المنظر اللي بغيتي في الاخير. عندك الا كتشوفوا مزيان هنايا راه كاينه الفلفله، هذا الطبسيل فيه الزعلوك حتى هو كيجي ديما كيجي مع الحوت. بون الطبيصلات شي وحدين درنا فيهم الحوت، شي وحدين درنا فيهم هذيك لاصوص ديال الكالامار والكروفيت، والاخرين راه طبيصلات ديال الزيتون. كنت زين بطبيعة الحال راه عندنا دوك الفليفلات راه غادي تشوفهم فليفلات الفلفلة حمراء والفلفلة صفراء حتى هما راه معمرين بالزعلوك. ها هما نيت تقدروا ديروا فيهم الهريسه، الناس اللي كتعجبهم الهريسه على حسب فريمون. هاد الخير هذاك كل واحد كيديرو كيما كيبان ليه وكيما كيتشهاه، وسيرتو على حسب اش عندكم في الدار. حنا باغ اكزومبل الحاجه اللي كاينه عندنا في الدار كنخدموها، ما كنحاولوش نحكرو لا هاد الحاجه ضروري تكون ولا اللي كاين عندنا في الدار كنخدمو به. كتشوفوا دابا المنظر ديالو كي كيجي راه فريمون تيجي رائع. و سا شونج كنبدلو على ديك الطريقه العاديه اللي كنحطوا بها الحوت ولا كنقدموه للضياف ديالنا ولا لروسنا نيت في رمضان هذا. علاش لا نديرو بحال هاد الشهيوه هادي؟ انا جو بريفير طاجين الحوت بحال هكا على هاد الطريقه اللي ولينا ديرنييرمون كنديروها في الفطور اللي عامره بالمقلي وعامره يعني سورتو كلشي سكري حلو كلشي مالح. انا تنفضل طاجين. راه الا شاركت معكم فطورنا راه دابا ولينا ديرنييرمون كنديروا الطواجن، طاجين ديال الدجاج ولا شي حاجه طاجين عادي مع لي سالاد، كنديروا حاجه مالحه وحاجه حلوه. والعواصر حتى هما تاع الدار حيدنا شويه دوك العواصر ديال اللي كيتشراو. وحسينا بالراحه في الحقيقه، لا معدتنا لا صحتنا وما كيجيناش الجوع. فريمون فكره زوينه الا بغيتو حتى نتوما تعتمدوها، علاش لا. نتمنى تكون عجباتكم هذه الحوته وغادي تجربوها في ديوركم بطبيعه الحال. بالنسبه للناس اللي كيتبعوني هاد القرص راه يكونوا شافوه في القناه البارح اللي حطت لا فيديو ديالو. بالنسبه للناس اللي اول مره كيشوفوا القناه راه غنخلي لكم الرابط في الوصف. هذه صاحبتي لمياء جرباتهم دارتهم مالحين ودارت لهم الخس ومطيشه وشي وحدين بالفريت فريمون راه جاو كيشهيو. ونتمنى تصيفطوا ليا اي حاجه قديتوها صيفطوها ليا نشوفها باش الناس يعرفوا بلي فريمون دوك الوصفات راهم ناجحين 100%. هنايا كتشوفوا الخيار والفريز، هذا العصير الاولاني درناه بهذا غير بالخيار والفريز والماء. وكاين اللي كيبغي يزيد سنيده راه يقدر يزيد سنيده باش يجي حلو. نتوما والذوق ديالكم، وكيجي فريمون حتى هو زوين وصحي. دابا حنا كنقلبوها على حاجه صحيه. وهذا كنديروا الحامض والماء، سكنجبير الا بغيتو، كنديروا فيه النعناع. هنايا كتخلطوه بحال هكا غير في المولينكس عادي الحامض وتديروا النعناع. بغيتو تزيدوا السكر راه نتوما وذوقكم. لا سالاد دو فروي ندوزو لا سالاد دو فروي. المونغ اللي قطعت طريفات علك ليا يدي مزيان وزدت البنان التفاح كاع الديسير اللي بان ليا كاين قطعته، والتمر. وهذا البيستاش غنشدو نقطعو طريفات صغيورين. كيعجبني انايا نشدو بحال هكا ونقطعو بالموس كيجيوني دوك لي مورسو تيبانو زوينين فاش كنجيو نحطوهم ولا ندردروهم على الحاجه اللي بغينا.
حاجة أخرى غادي نزيدها واحد المكون ما عمر ما درناه في لي سالاد دو فروي ولا طاح لينا على البال، مي أنا جاني على بالي وقلت ندير شي حاجة اللي هي كروكونط، شي حاجة مقرملة اللي تعطي واحد لو غو سبيسيال لا سالاد دو فروي. هذا هو المكون السحري. شنو هو؟ هادوك البليغات اللي كنديرو دابا في رمضان، راه كلشي عندنا في الدار دابا، الاغلبيه ديال الناس كيكونوا عندهم هاد البليغات. حنا عندنا في الكونجيلاتور ما كناكلوش بزاف الشباكيه وهاد البليغات في رمضان كيعجبونا من بعد رمضان. بون ديك الساعات انايا كنت خديتهم وقطعتهم كي كتشوفوا بالموس، على اي هكا دي بتي مورسو، وهانتوما غتشوفوا كيفاش غادي ندير لهم في التزيين. كي كتشوفوا هذا هو الشكل النهائي ديال لا سالاد دو فروي. زوقناها بشويه تاع الفريز، وكي قلت لكم اي فروي اي حاجه على حسب ذوقكم تقدروا ديروها. وكي قلت لكم حتى بالنسبه لهذا الطبق تقدروا ديروه بالشكل اللي حبيتو على ذوقكم. حنا عطيناكم غير الطريقه اللي درنا حنايا، شاركناها معكم. نتمنى يكون عجبكم الفيديو، واذا كان عجبكم ديال بصح خليو لي كومونتير زوينين بحالكم. وما تنساوش الناس اللي ما عمرهم يعني شاهدوا القناه ديالنا واول مره دخلتوا تفرجتوا فينا، ما تنساوش تدعمونا بلايك وباشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد وشهية طيبة، وديما الجديد إن شاء الله مع قناة كيوان تيفي.